Live music. أيها السادة والسيدات، أينما كنتم وحيثما وجدتم ومهما أكلتم ومهما شربتم ومع من كنتم، مرحبا بكم في حصتكم بلاد ميوزك، حصة بلاد ميوزك رقم 8. بلاد ميوزك اللي كيما بديتوا توالفوا فيها هاد الخطرة تاني ثلاث دخلات جدد، رابح عصمة les Berbères وبوليفان. بوليفان اللي عاودوا ولاو بعد 3 سنين بلاد ميوزك. هاد اليوم ما كانش سامية، كيما راكم تشوفوا البلاصة تاعها راهي فارغة. الكاميرا ورينا تشوف بلاصتها، راكم تشوفوا. قال لك اللي ما عندوش شاهد كذاب. سامية ما جاتش خاطركش عندها الامتحانات، les examens. Bon courage ساميه، ان شاء الله تنجحي. وعلى ذاك اللي ما جاتش، وما كاين واحد اخر ثاني ما كانش في الحصة هذه، جوني مار، باش يدير لنا الاستجوابات، طرقت عليه دربوكه، الله يجيب له شفاء. في هذه الحصة كاين ثلاث دخلات جدد كما قلت، كاين استجوابات ثاني البوليفان والرابح عصمه وواحد اخرين ثاني تعرفوهم انتم وتعرفوهم كي تسمعوا تتبعوا l'émission الحصه. وكاين ثاني كي لا حبيتوا تفوتيو، على بالكم كيفاش، التليفون ولا البراوات، مرحبا بكم. وماذا بكم تبعثوا لنا des cartes postales باش نجموا نقراهم حنا rapidement. وكاين ثاني زوج طرف حصة جدد، طرف حصة جديد واسمه Zoom Fix، نقدم لكم فيه غنية اللي شفتوها déjà ولا سمعتوها déjà جازت في شاشتكم الصغيره، ونجوزوها لكم حنا كذكريات من ذكريات الموسيقى. وكاين طرف حصة ثاني جديد الاخر اللي راكم تشوفوا فيها ويجوز ولا بالبراوات، نجموا تبعثوا لنا براوات على بالكم وين. وواحدة من ثلاث دخلات جدد في بلاد ميوزك هاد العشية بوليفان، le groupe بوليفان اللي جا محمد représenté. محمد، على سلامتك. الله يسلمك. سخانه شوية واقيلا، هاك درنا شوية ريح، الله يعيشك. La dernière cassette تاعكم سجلتوها في 88، ومن 88 حتى درك واش درتوا؟ Est-ce que درتوا des galas هنا في الجزائر، خارج الجزائر؟ Bon، la dernière cassette تاعنا سجلناها في 88، من 88 ل 91 خلينا le temps les soirées و la cassette باش تمشى مليح. ها ولا meilleur gala اللي درتوه كاع في الخارج وين؟ Les meilleurs galas c'est à l'étranger، c'était à Turin و Marseille. خلصتوا فيها bien؟ معليش ما تقولناش، خلي البير بغطاه. راح لكم musicien عاود ولا؟ راح عاود ولا. وعلاش راح؟ Il avait des problèmes personnels، عاود ولا، مرحبا به. واش من les problèmes؟ C'est des problèmes، c'est un secret professionnel. قال لك رمى les lames Gillette كاع ما ولاش يضرب بهم، c'est vrai؟ Non non non. ماشي هذا هو ال problème. دعايات. D'accord. جديد في la cassette تاعكم 91 هذه واش فيها؟ Bon، la cassette Musicalement parlant واش جبتوا جديد؟ La cassette تاعنا جديدة هذه تاع 91 فيها six titres. La يتسمى la chanson la plus travaillée، c'est la chanson اللي حنجوزها في بلاد ميوزيك، محال عمري ننساك. محال عمري تنساني ولا تنساها ولا؟ محال عمري ننساها. فيها trois différents refrains. فيها un refrain c'est pour les Algérois، un refrain pour les raïmen، و un refrain pour نقولوا l'Occident. تسمى لي شوية recherché. شوية. شحال ريحتوا باش خدمتوا la cassette هذيك؟ La cassette حكمت لنا 12 يوم de studio et 3 mois de répétition. 3 mois de répétition، و pour la création، la recherche وكاع شحال؟ Pour la création، la recherche، غير قول un mois. Un mois، ما فيهاش reprises كاع؟ Non، les reprises ما نخدموش حنا les reprises. وفي جديد في الخدمة في استوديو واش جبتوا جديد انتم؟ حاجة جديدة يعني اللي هذا العام اللي خدمنا به c'est l'ordinateur. خدمتوا sur ordinateur؟ خدمنا يتسمى la batterie دخلناها في l'ordinateur. واش la différence بين l'ordinateur وماشي ordinateur؟ La différence c'est la clarté du son، تسمى son super son، ما كاش تسمع بال bien. وتسمى في la cassette تاعكم نسمعوا ال son رصاص؟ Non، رصاص فوق رصاص يعني. شكون les musiciens تاع، عاود ذكرنا كاع les musiciens تاع ال groupe بوليفان. Bon، les musiciens كاين عز الدين دربوكا، محفوظ batterie، كريم جيتار، رفيق c'est clavier، ومحفوظ c'est batterie، ضيف الله basse، وانا chanteur. وانت chanteur، وتخدموا دائما كيف كيف؟ L'ensemble toujours كيف كيف. دائما كيف كيف. Les projets تاع ال groupe بوليفان وشنو هما؟ Les projets تاعنا كيما les projets تاع البلاد، كي تكون البلاد انتيك حنا les projets تاعنا يخرجوا انتيك. وعلاش درك عندكم des problèmes؟ واش les problèmes؟ Y a pas travail، ça fait 8 mois ما خدمناش. البيبان تغلقوا؟ البيبان مغلوقين. ان شاء الله يجيب الخير. هم جاو لك باش من استراليا حقا. ان شاء الله. مالا واحدة من ثلاث دخلات جدد في بلاد ميوزيك هاد العشية ال groupe بوليفان، محال عمري لا ننسى.